تعال تعال، ايش تذبح نفسك؟ سكينتك هاي زلاطه ما تسوي، ما تقول ايش بيك؟ عوفني بحال ترى دش روحي. okay، انت الخسران. لا تقول لي خسران، لا ابويا البرازيلاني اقول لك هم يجبروني عليها وانا ما اريدها. حبيبي، ما دام هذا راي اهلك لازم تقبل بيها. شنو اقبل بيها؟ مخبلوني، اسكت عني ترى ديت نفسي. اقول لك شو، تعال، انت صار لك ساعة ادش نفسي واقتل نفسي، انت ما ناوي تاذي لك واحد؟ لا، اسكت عني ترى نذبح واصلا. هسه غير يقعد القصاب تذبح وتصلخ، اعطيني السكين. شنو هاي؟ ولك بطه نايلون ما تذبح، تذبح وتصلخ، وانت غير انت جبان يا غيوثي، انت بالليل من تنام تعوف الضوء مفتوح، هسه هي ما كذب، اهدى وسولف لي شبيك. عمو، انا اسولف لك شبيه، اقول لهم ما اريد، يقولوا لي لا لازم تحبها. ايه. اقول لهم ما اريدها، يقولوا لي لا وش من الناس، وانا شو عليها بالناس؟ غيوثي حبيبي اهدأ، لا يصير بيك سكر، الله يخليك، انت ما دام اهلك قالوا لك معناها لازم تقبل بيها. شنو اقبل بيها؟ مخبلاني، هي خشنه ومو حلوة. يقول لك حبيبي الجمال جمال القلب ترى. عمو، هي من لها قلب؟ قلت لهم خلوها للعيد فد مرة، هم يقولوا لي لا فشله من العالم، وانا شو عليها بالعالم؟ بس اهدأ اهدأ، والله راح يصير بيك سكر، تريدها للعيد؟ ايه. خوش، انا راح اخابر ابوك واخليه ياجلها للعيد. خابره. بس انا اريد اسالك سؤال، انت مو بعدك صغير على الزواج حتى يجبروك على بنيه؟ عمو، يا زواج يا بنيه، يجبروني على الليفه، يريدون يسبحوني، والله يا الله يقول لي هذا زواج. على الليفه طلعوا يردون يجبروه. لا، اذا الموضوع بيه سبح الولد حقه ينتحر.